اهلين يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم بمسابقه جديدة. المسابقة الجديدة يا حلوين كتير كتير حلوة، راح تعجبكم. المسابقة هي اسمها مثل ما موجودة على اليمين هون، شايفين؟ مسابقة الجن ونطو. okay، مسابقة الجن ونطو يا شباب ويا بنات ويا احلى ناس، هي عبارة عن 20,000 مجوهره، 20,000 جامو، 20,000 كعبه الجامو. okay، بدي اترككم مع اصحابي. okay، نورتونا هيرو ونورتونا نانا يا احلى ناس. هلا. يا اخوان، هيرو بدي اياك تقول اهلا. اول الشروط للحلوين. okay تفضل. طيب، اهلا شباب الكل في هذه المسابقة. نتمنى يا اصدقائي يا متابعي اليكو ان تقوموا بمشاركة هذا المنشور مع جميع اصحابكم، ويعني تذكروهم يوميا انهم يعملوا subscribe حتى يتمكنوا من المشاركة في هذه المسابقة ان شاء الله. الشرط الثاني إنه تعملوا اشتراك على قناة اليوتيوب، تعملوا like و subscribe، وتدعوا رفقاتكم مشان يشاركوا كمان ليكبر الأعداد. هذا هو. بتشكر اخواني، شكرا لكم. شباب، المسابقة كتير سهلة. okay، على الفيسبوك عندنا تقريبا فوق ال 200 الف مشارك. okay، بدنا همتكم يا حلوين. المسابقة راح تكون من اكبر مسابقات اللي عاملها عندي بالصفحة. مسابقة كتير حلوة وراح تعجبكم. كيف راح يتم التوزيع؟ بالنسبة للتوزيع شباب، راح يتم توزيعه على البث المباشر عن طريق رومات. okay، توزيع عشوائي، 20,000 جوهرة شباب، كتار كتار يعني. راح نقعد لكم يوم كامل رومات وتوزيع وكل شيء موجودة. صح ولا مزبوط شباب؟ مزبوط مزبوط، هم يعرفوا. متابعين علي على الفيس كلياتكم، يلا روحوا على اليوتيوب واعملوا like و share. لعيون نور. okay، بتمنى الكل فهم علي، بتمنى الكل فهم علي يا حلوين. الشروط كتير سهلة. تعمل tag لاصحابك. okay، تحت على المنشور تحت راح احط لكم شرح كتابي على الوصف تحت، والرابط القناة اليوتيوب والفيسبوك كل شيء. okay، بهي وهون بيكون انتهى يعني الفيديو. ان شاء الله الكل فهم علي. زيادة من هيك يعني الجوائز كلها شيء راح تكون fire pass، باكجات، يعني احسبوها شباب، 20,000 جوهرة. okay، الشروط نوصل 50,000 مشارك على اليوتيوب. okay، يلا نحن الان تقريبا 20,000، بدنا همتكم، لا تنسوا ساعدونا. علي هم قدها وقدود، راح يعملوها الشباب، قدها وقدود، قدها وقدود، قدها وقدود. okay okay يا حلوين، ما بدنا نطول عليكم اكثر من هيك. هذا هو الفيديو وهذا هو الشرح، حبيت اعملكم اياه. الفيديو كثير بسيط، ان شاء الله تكونوا فهمتوا علي. بتمنى من الجميع يشارك مع اصحابه هذا المنشور وهذا الفيديو. okay، وبس انتهى الكلام، ونشوفكم ان شاء الله مع فيديوهات جديدة، جلد وتحشيش وكل الاشياء الحلوة. okay، ونشوفكم على خير، وشكرا للجميع. سلامات. ما تنسون اننا بنحبكم. على عيني وراسي من فوق. هلا. والمقولة المشهورة اللي عندي شباب الكل بيعرفها، اسمعوها: الله محيي متابعيني. يلا.